Salam alaikum, je vais faire la vidéo de 3e année collège du système d'équation du premier degré à une à deux inconnus. On a deux équations à deux inconnus. Le premier degré, mais à deux inconnus, x et y. Cette la méthode de la combinaison linéaire, donc il consiste à éliminer l'un des inconnus. Les inconnus هادو غنحيدو واحد باش يبقى لنا واحد. كيفاش كنديروا لهذا الشيء؟ هادشي اللي غتبعوا معايا دابا. هاد لو سيستيم par exemple on a 2x moins 3y égale à 2, 4x plus 4y égale à 3. Donc هنا خصني نشوف لي x ونشوف لي y. واحد فيهم خصو يتحيد. خصني ندير l'addition ديال لي دو زيكواسيون. نجمع هاد ليكواسيون مع هادي. ولكن ممكن نجمع ديريكت، ممكن خصني يكون عندي واحد دو نومبر اوبوزي. مثلا هنا عندي 2 اكس، خص هنا تكون موان 2 اكس باش الا جمعتهم كيعطيوني زيرو، كيبقى لي ايكغي. حيت البرانسيپ هو ايليميني، خصني نحيد واحد من لي زانكوني. هنا عندي 4، خصني نضرب هنايا فاش في موان 2، نضرب هذه كلها في موان 2 باش تولي عندي موان 4 اكس 4 اكس. تماركاو عليك 4 ماركيتي 4 ملي كنجمع كيعطيني زيرو. دونك هنايا كاينه هادي راه نقدر نركز على اكس، نقدر نركز على ايكغيك. دونك غناخد دونك جو ملتيبلي لي دو مومبر، هاد لي دو مومبر هادو جو ملتيبلي بار موان 2. اش كيولي عندي 2 في موان 2 موان 4 اكس موان 3 فوا موان 2 موان فوا موان سي بلس 6 y égale 2 fois moins 2 moins 4. La deuxième équation, 4x plus 4y égale à 3. Donc je fais l'addition de première équation avec la deuxième équation. كنجمعوا الاولى مع الثانيه اش كيولي عندي moins 4x. donc غندير هذه entre les parenthèses verts وهذه entre les parenthèses bleues باش ملي نجمعهم يبان لكم اش كندير. دونك moins 4x moins 4x غنخلي لو سيستيم كيما هو moins 4x plus le membre égale moins 4 plus 3 c'est moins 1. attention راه الا غلطتو في الحساب، راه الا جيتي moins 4 plus 3 درتي فيها moins 7 مشيتي صافي، غتبقى تخربق في الاخر ما غتلقى حتى حاجه. اذا ردوا البال وتعلموا مزيان كيفاش تحسبوا لاديسيون دي نومبر. موان 4 بلس 3 تماركاو عليك 4 ماركيتي 3 خاسر بواحد، اذا موان 1. دونك موان 4 اكس بلس 6 y 4 اكس بلس 4 y. كنجمع هادي مع هادي وهادي مع هادي. علاش؟ هادشي كله باش موان 4 اكس بلس 4 اكس يقال 0. هاد الثانية غنخليها كيما هي 4 اكس بلس 4 y يقال 3. اش كيولي عندي 6 y بلس 4 y سي 10 y يقال موان 1. 4 اكس بلس 4 y يقال 3. دونك y هنا الضرب كيعطيني القسمة، ولا قسم هنا على 10 قسم هنا على 10 هي موان 1 sur 10. 4x بلس 4 مباقيش غنكتب y حيت لقيتو موان 1 sur 10 إيكال 3. مبقاش عندي دابا المشكل في الأولى، ولا عندي المشكل في لا دوزيام إيكواسيون 4x. دونك هنا علاش نضرب في 10 باش نوحد المقام. دونك لو ميم دينوميناتور باش يولي عندي جو ملتيبلي بار 10 بار 10 موان 1 فوا 4 سي موان 4 sur 10 3 فوا 10 سي 30 sur 10. دونك ولا عندي نفس لو ميم دينوميناتور، دونك j'élimine le dénominateur, elle ne reste 4 fois 10 c'est donc 4 y égale à moins 1 sur 10 40x moins 4 égale à 30. باش عندي يعني نفس المقام 4x y égale à moins 1 sur 10
حيت لقيت خصني نلقى اكس و ايكغيك. 40 اكس ايكال غنجيب موان 4 هنا غتولي بليس 4. 30 بليس 4 سي 34. دونك كتولي عندي ايكغيك ايكال موان 1 سور 10. اكس ضرب كيعطيني لا ديفيزيون 34 sur 40. Donc je divise par 2 17 sur 20 وكتبقى 17 sur 20 وكنرجع. دونك هاد الخدمه غنخليها لكم نتوما. كنرجع باش نتاكد خصني نعوض هنا اكس 17 sur 20 y moins 1 sur 10 ونحسبها لي كلها خص تعطيني 2. غندير لكم مثال مثلا غندير 2 fois x 17 sur 20 moins 3 fois moins 1 sur 10. Il y a plus 3 sur 10 égale. Donc je simplifie par 2. هنا جوج 20 في 20 il y a 10 fois 2. Donc je simplifie par 2. Donc il me reste 17 sur 10 plus 3 sur 10. Donc si 20 sur 10 égale à 2. عطاتني 2. ما عطاتنيش 2 راه الحل ديالي ماشي هو هذاك. كنمشي عاوتاني كنعوض هنا اكس و ايكغيك وفي الاخر هادي خص تعطيني 3. دونك هادشي من اجل انك تتاكد باللي لا ريزوليسيون ديالك صحيحه و نو. هادي ميثود